هنايا جبنا الكرتون باش نجمعوا الطلبيات ديال ال clients ديالنا، نوجدوهم ليهم اليوم الحد باش غدا الاثنين ان شاء الله نصيفطوهم l'agence باش يتوصلوا بهم ال clients حتى العنوان ديال المنازل ديالهم ان شاء الله. احنا غادي نجمعوا الكوليات ونكملوا معكم la vidéo. هنا قمنا بتجميع ديال الوسادات، درناهم في الكرتونات. الاغلبية ديال ال clients ديالنا بغاو جوج. والتوضيح بالنسبة للناس اللي كيقولوا بان وحده ب 300 درهم غالية، هادو راه ماشي وسادات عاديين، بان راه وسادات ديال la mousse mémoire ال premier choix كيف كتشوفوا. وهادو راه غير دايرين لهم حنا ثمن مزيان، دايرين لهم 300 درهم الوحدة، جوج ب 600 درهم والتوصيل مجاني. اما هما في مناطق اخرى راه كتوصل حتى ل 500 درهم الوحدة بالنسبة لهاد la qualité هادي ديال ال première qualité. واللي احتاج شي حاجة يتواصل معنا، فقط كيعطينا نمره التليفون، العنوان، كنقوموا بالتوصيل ديال السلعة حتى العنوان ديال المنزل والاداء عند الاستلام. ومرحبا بكم.